يعني موضوع انك انت تفتح مكتبه في الكويت كشاب، يعني امر كان يمثل تحدي ويمثل احباطات حتى. يعني اي واحد التقي فيه يقول لي شنو مشروعك، اقول له مكتبه، اول شيء راح يقوله انه منو يقرا هالايام. طبعا هذه غرفه نومي وفيها الجزء الاكبر من مكتبتي الشخصيه يعني. اوكي والله جزء كبير من اللي عندي نادر يعني. شيخه شنو اغبى الكتب اللي منعت؟ من الكتب الممنوعه كاحي فوق راسك. الكتاب الاخضر عندي العقيد معمر القذافي، وعندي شرح الكتاب الأخضر ب3 أجزاء. ممكن يكون الشرق والغرب أحمد أمين طبعة 1955، ممكن يكون نادر. دراسات ما بعد الاستعمار إدوارد سعيد، جوزيف مسعد. هذا كله عن الخليج، ما نبي شيء عن الخليج. من أهم الوثائق الوطنية في الكويت اللي هو برنامج العمل الوطني لنواب الشعب، ترجمة جورج طرابيشي على سبيل المثال. في شغلات ممكن ما حد شايفها من قبل، يعني تعتبر نوادر، اللي هو مثلا حزب العمل الاشتراكي العربي، يعني ما حد يعرفه. يعني في عنده هذا المنشور اللي هو الوضع الطبقي في الجزيرة العربية مثلا. بداية المكتبة يعني كان في علاقة شخصية بيني وبين شريكي اللي هو فارس الكامل من العراق. هو كان يشتغل صحفي في الكويت، بعدين بدأ ببيع الكتب عن طريق الانستغرام. فأحيانا كنت أخذ منه كتب ويعني ما أحاسبه، كنت أسافر وبالقيمة الكتب اللي أنا شاريها منها أجيب كتب من لبنان. فيعني تطورت العلاقة إلى أن يوم بالأيام يعني الموضوع كان على ضحك. قلت له ايش رايك نفتح مكتبة؟ فاستحسن الفكرة وأخذنا محل في برج سنابل في الداون تاون بالكويت. بعدين رجعنا مرة ثانية افتتحنا المحل سنة 2000 كان 2013 2015 رجعنا فتحنا محل الأخير في منطقة حولي، واستمرنا فيه تقريبا لمدة 2 إلى أن يعني قررنا أن نغلق المكتبة في شهر 4 الماضي. الكل يدري أن نيتشه يعني عنده فكرة أساسية بفلسفته اللي هي فكرة موت الإله. فهذا الكتاب يتطرق حق هالفكرة نتيجة ذكر هذه الكلمتين منع هذا الكتاب، وعلى أساسه أنا تحولت إلى المحكمة. بس هي الأزمة مو يعني بالمبلغ أو الغرامة الواقعة علي، هو في فكرة أني أنا كناشر وصاحب مكتبة أحضر جلسة في محكمة جنائية. فأنا كنت ضحية شعلة نشاط وزارة الإعلام في الكويت، ونتيجة القضية جزء من أعمالي يعني الشخصية كنت بقدم على وظيفة وغيرها، فتوقفت نتيجة القضية هذه إصداراتنا: غرق غير مؤكد، حكايات الساعة 0، سرطان نثر أسود، الكون داخلنا، ملخص رأس المال، بهجة الأفاعي. هذه جزء من الإصدارات اللي يعني قدرت أنا شخصياً أن أدخلها للكويت. البقية أتصور أنها ممنوعة. يعني غرق غير مؤكد أنا متأكد أنه ممنوع، حكايات الساعة 0 ممنوع، سرطان أتوقع هو ممنوع من الغلاف لأن هذا هو الغلاف. فكلمة نهد تسبب أزمة، قبلة ممكن تسبب أزمة، ذكر لنوع من أنواع المشروبات الروحية ممكن يكون أتصور إيه يعني في التقارير موجودة. يعني مثلا خلينا نطلعها من ممنوع. أول إصدار أصدرناه في المعقدين الأستاذ يحيى الشيخ ومنع، لأن القصة تحكي كان عن شخص يسوي طلاسم، فنتيجة الطلاسم هذه منع الكتاب، قالوا يروج للسحر. يعني من الأمور المضحكة في الرقابة أن كتاب يمنع في الكويت لأنه يسيء إلى العلاقات بين الكويت ومثلا المملكة العربية السعودية، رغم أنه يباع في المملكة العربية السعودية بشكل طبيعي. الدولة التسلطية في المشرق العربي دكتور خلدون النقيب
أحد أهم مفكرين في تاريخ الكويت، ويعني رئيس كلية الآداب سابقا، من أهم علماء الاجتماع في العالم العربي. هذا كتابه ممنوع. تقريبا 90% من الكتب اللي تطرح تاريخ الكويت اللي تكون فيها أبحاث جادة ممنوعة، غير مفسوحة، على الرغم أن الكويتيين كلهم عندهم إياها بالبيوت بس ممنوعة. يعني أنا أتصور أن المنع صار أمر نفسي أكثر مما هو أمر حقيقي يعني. طبعا الحين بننزل السرداب في بقايا مكتبة المعقدين. في السبعينات كان في مقهى بالعراق اسمه مقهى إبراهيم. مقهى إبراهيم كان مقهى للعمال والناس البسطاء في بغداد. فمع ظهور حركات السوريالية بالعراق كان في مجموعة شباب، من بينهم ناشر دار الجمل الأستاذ خالد المعالي، الدكتور فالح عبد الجبار، يعني مجموعة من الناس اللي يرتادون هذا المقهى، وكانوا شباب مثقفين في بداياتهم. فنتيجة ما كانوا يطرحونه من أفكار والمحيط اللي موجود في المقهى يسمعه، فأطلقوا عليهم معقدين، فسمي المقهى بمقهى المعقدين. طبعا حاولوا أنهم يغيرون الاسم إلى العظماء، يعني نتيجة يعني استنكارهم لمسمى المعقدين، ولكن يعني التسمية راحت وعرف المقهى مقهى إبراهيم بمقهى المعقدين. فقررنا أن نسمي المكتبة معقدين لتكون امتداد حق الجماعة في مقهى إبراهيم أو في مقهى المعقدين. هي نسخة الرقابة، شوف هذا موجودة هني. والله كان عندي نسخة لرواية 1984 إصدار أو طبعة دار آفاق المصرية، كان عليها ملاحظات الرقيب، كانت موجودة عندي بالمكتبة ومحتفظ فيها. يعني كانت الملاحظات حرفيا مضحكة. بالمناسبة هذا أحد الكتب الممنوعة اللي هي الدعاية والحرب النفسية لتنظيم داعش، يعني واللي كاتبه هو أصلا ضد تنظيم داعش، فيحلل الدعاية النفسية، وأعتقد دكتور أعلام منع هذا الكتاب في معرض الكتاب الأخير. كتبه ككاتب كويتي غير مسموح التداول فيها داخل دولته، يعني هذه أتصور المشكلة الأساسية للكاتب الكويتي. يعني هذا من الكتب اللي ممنوعة، اللي هو كاتب الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي عن الكويت. منع توقع لعدة سنوات وردوا وفسحوه، لكن أتصور مرة ثانية رجع منع، لأن كاتب عن الشيخ مبارك بناء على الوثائق العثمانية. يمكن هذه معروفة عندنا بالكويت، قصة مطالبة وزير الإعلام عندما كان نائب بمنع دخول جلال الدين الرومي. يعني 675 سنة وكان يبي يمنع من دخولها. ذكر بال 2003 يمكن كان في نائب يطالب بمنع دخول المعروف الرصافي، صاحب كتاب الشخصية المحمدية والشعر العراقي المعروف يعني. يعني هذه من مآسي وزارة الإعلام عندنا. مثلا هذا كتاب الإمام جلال الدين السيوطي فضائل النكاح ممنوع، وهو من الكتب التاريخية. يعني أنا أتصور هذا الرف 90% منه ممنوع، اللي هو مثلا كتاب سيمون دي بوفوار الجنس الآخر، قصة الجنس عبر التاريخ ممنوع، أصل الفروق بين الجنسين ممنوع. طبعا مؤلفات المفكر إبراهيم محمود السوري جميعها ممنوعة. صح، واحدة من كتب علي الوردي مثلا، يعني أنا كانت معروضة عندي على الرف، تفاجأت بعدين أن في منها بعض العناوين ممنوعة، وكانت تباع بشكل طبيعي بوقت المعرض. بعد المعرض تفاجأنا بأنها كتب ممنوعة. زوربا ممنوعة صح؟ يعني هذه زوربا الرواية المشهورة واللي صورت كفيلم وموسيقتها مشهورة في كل العالم، الرواية ممنوعة وغير مسموح التداول. هذه بوكوفسكي ممنوعة. أتصور الساعة 25 آسف،
هم من الروايات اللي منعت مؤخرا، هذه كانت مسموحة. لوليتا أكيد من ضمن الكتب الممنوعة. أولاد حارتنا نجيب محفوظ ممنوعة. وزارة الإعلام ما تصدر قائمة رسمية مذكور فيها شنو الكتب الممنوعة وشنو الكتب المفسوحة. يعني أتذكر واحدة من الحوادث اللي صارت بمعرض الكتاب اللي طاف، أن عضوة بلجنة الرقابة دخلت أحد الأجنحة لدور النشر، قررت أن ما بي ولا كتاب صوفي، يعني حرفيا، وقالتها بصوت عالي وأمام الكل: أنا ما بي كتاب صوفي. فقررت تشيل كل الكتب اللي متعلقة بالصوفية. كل الأفكار اللي قاعدة تطرح كبديل عن لجنة الرقابة بشكلها الحالي تذهب إلى أن تكون المحكمة في الكويت هي المختصة بالدرجة الأولى والنهائية عن موضوع فسح الكتب من منعه. لو استمريت في المكتبة أتصور كان راح يسمح لي ببيع كتب تنمية بشرية بالدرجة الأولى، يعني فقط لا غير. يعني وبعض يعني الكتب اللي غالبا ما تكون فيها ترديد للكليشيهات كلنا نعرفها وكلنا سامعينها، ومن واحنا صغار نشأنا عليها. والله هو يعز علي اني ابيعها شويه، يعني ذكرى حلوه بس لازم اتخلص منها بطريقه او اخرى. يعني ممكن اعرضهم جمله، يعني فاللي يحب ياخذهم جمله حياه الله يعني.